ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى فيديو جديد على القناه. النهارده نوعيه الفيديو مختلفه شويه. النهارده هنعمل مع بعض روتين تنظيف الغساله الاوتوماتيك. الخطوه دي لابد منها، ممكن تعمليها كل شهر مره، ممكن كل شهرين، بس ما تاخريش عن كده. تمام. لازم تكون ايديكي دايما في الغساله، لان احنا عارفين ان الغسالات برضو بتجمع بكتيريا، بتجمع حاجات من الكتمه بتاعتها. تمام كده. اول حاجه عندي هنا الدرج بتاع الصابون والدوني والحاجات دي، في ضغطه كده في النص على الغطا اللبني ده، بتضغطي عليها وتسحبي الدرج تلاقيه بيطلع معاكي بكل سهوله. تمام. الجزء ده بيبقى متراكم فيه الصافو بقى والتايد والحاجات دي كلها وبقيه الدوني، فلازم برضو ننضفه من وقت للتاني عشان ما تتسدش الفتحات. وهنا بوريكم الباب بتاع الغسالة عندي مليان تراب، لان انا الغسالة محطوطة في مستودع في البلكونة. اللي متواجدين بره مصر اكيد بيبقوا عارفين الموضوع ده، يعني ان هم ساعات بيحطوا المستودعات بتاعة الغسيل بتكون في بلكونة. تمام. هنا بدأت على طول، كنت غسلت الدرج اولا. احسن حاجة تغسلي فيها الدرج بتاع الغسالة، تغسليه في حوض المطبخ، عشان الاستانلس كده بياخد من ريحة الدوني البقايا الموجودة في الدرج. تمام كده. فبيخلي لك ريحة الحوض حلوة برضو. هنا نضفته كويس جدا بالسبونج كده، بتنضفيه تحت المية الجارية، لو مية سخنة تبقى حلوة جدا عشان تسيح معاكي الدوني اللي بيكون لازق على الدرج نفسه. تمام. ويفكوا معاكي ويبقى سهل كده. وفي حتت ضيقة كده، لو مش عارفة تعمليها بالسبونج، لو عندك فرشة سنان قديمة تقدري برضو ان انت تستخدميها. تمام. هنا برضو بنفس الاسبونج كده، انا الاسبونج دي مخصصاها مخصوص للغسالة، يعني هي كانت جديدة ومخصصاها مخصوص للغسالة. فبقيت ادعك كده الصابون اللي جوه ده، بقيت افركه كده بظهر الاسبونجة بالحتة الناشفة دي اللي هي الخضرة، وبقيت ارمي ميه سخنه في الجزء ده. طبعا الجزء ده اللي بينزل منه الصافو والميه والسحب بتاع الغسالة عامه. تمام. فالميه اللي بتنزل دي بتنزل جوه الحله، هي والصابون اللي احنا بندعكه ده دلوقتي. تمام كده. والخرم اللي ورا ده، يعني هو في ناحيه ايدي هنا كده في خرم ده بيسحب الصافو، وورا كده في الخرم اللي بيسحب الدوني. فانا بحاول ان انا ادخل الاسبونج في الخرم دي عشان تسلك برضو وتنضفه. تمام كده. يعني لو بصيت كده هتلاقي في ميه بقت موجوده جوه في الحله اهي، دي الميه اللي احنا كنا بننضف فيها الدرج دلوقتي. هبدا برضو اعمل بنفس الاسبونجه كده مكان الدرج، مكان ما خدت الصافو، يعني اعمل الكاوتشه. الكاوتشه دي مهمه جدا جدا جدا، ان انت يعني كل فترة على الأقل تلمعيها وتنضفيها، عشان بتعمل كده مادة لزجة كده، أو لو سبتيها يعني فترة بتعمل مادة لزجة كده وبتعمل ريحة وحشة جدا. تمام. فانتي لازم برضو كل فترة كده تنضفيها، حتى لو مش هتنضفي الغسالة كاملة، على الأقل كده الاسبونشة، وتلفي كده زي ما أنا ما بعمل كده، تجيبي كل البقايا اللي بتكون موجودة في الكاوتشة دي، لأن الكاوتشة دي عامل أساسي جدا، لأن تخليلك ريحة الغسيل وحشة جدا. تمام كده. وبدأت برضو أدعك الباب كده ونضف الإزاز بتاعه. الباب يعني ما بياخدش اي مجهود خالص، هو المجهود كله بيكون في الكاوتشه في الدرج بتاع الصافو، لان دول اكتر حاجتين بيجمعوا بقايا. فاهميني؟ بس فالباب دعكته دعكه كده خفيفه برضو، لان هو يعتبر ما كانش فيه اي حاجه، هو بس شويه تراب، لان زي ما قلت لكم انا الغساله عندي محطوطه في مستودع. اهم حاجه برضو الجزء ده بيكون في الغساله من تحت كده، ده بيكون الفلتر ده بتلاقيه بقى مجمع لك كل الميه اللي كانت موجوده في الحله، يعني الميه دي اللي احنا كنا بندلقها في الحله لما كنا بنغسل الكاوتشه وكنا بنعمل بيها الدرج، برضو الميه اللي كلها كنا بنرميها دي، هي اتجمعت في الحله، والحله صرفتها من الفلتر ده ممكن تلاقي بقى نازل منه فتل، ممكن تلاقي نازل منه بنسة، دبوس، اي حاجه. تمام. وبرضو لازم من وقت للتاني ان انت تنضفي المكان ده كويس جدا، لان ساعات الميه اللي بتكون فيه بتكون ريحتها وحشه جدا جدا جدا، لو انت مش ايدك في الغساله. صدقيني الخطوات دي مهمه جدا في غسل الغساله جدا. يعني شايفين انا برمي الميه ازاي وهي بتنزل من تحت اهو. انا حبيت اوريها لكم برضو، انا مش عارفه اصور لكم قوي لان المكان عندي هنا صغير، يا دوبك اللي هو حجم الغساله بس حاولت على قد ما اقدر. انا كنت برش ميه كده جوه الحله، وكانت بتنزل من تحت هنا بقى، من غير بقى ولا خل ولا كربوناتو ولا الحاجات اللي احنا بنشوفها اللي ممكن تسد المسام بتاعه الحله. هنا شويه دوني وحبه ميه، بس تركزي الدوني اكتر وترميه جوه الحله. صدقيني بيعمل ريحه حلوه جدا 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 في الغساله، وبيخليها تحفه، وبيطلع لك الغسيل ريحته روعه روعه روعه. تمام. شايفين انا برمي الميه اهو، والميه اللي بتتركم دي هحاول ان انا احرك
احرك الحله بايديا كده عشان الميه تنزل في الاخرام اهو، شايفين بتنزل في الاخرام وبتنزل من تحت كمان، فكده اضمن ان مفيش اي ميه خالص موجوده في الحله. وهبدا بقى على طول اقفل الفلتر بتاعي، اغسل الغطا الاسود ده، اغسله كويس جدا برضو عشان لو في اي لزوجه او الحاجات اللي هي بتكون متراكمه. بس انا عشان ايدي على طول في الغساله مفيش حاجه، ما فيهاش حاجه يعني، والميه اللي نازله منها زي الفل وريحتها عاديه يعني خالص، مش ريحتها وحشه. هبدا كده انشف كويس جدا واقفل بقى الغطا ده. وبيكون جنبه على فكرة الغطا ده بيكون جنبه خرطوم اسود كده، يمكن انا وريتهولكوا في الاول، ده برضو تقدري تفكيه وتنزلي المية اللي بتكون متراكمة فيه. بس كده، وبقماشة بقى ناشفة كده خالص او بفانيلا قديمة، اي فوطة عندك بتاعت مطبخ، تروحي منشفة كويس جدا من جوه الدرج كده والباب والحلة نفسها والكاوتشة دي اهم حاجة. اهم حاجه تنشفيها كويس جدا جدا جدا، وتلفي كده على الكاوتشه داير ما يدور، عشان لو الميه اتراكمت برضو في الكاوتشه هتعمل لك مزلقه. انا اسفه على الالفاظ بس هي بتعمل فعلا حاجه لزجه كده. تمام. وتنشفي الحله بتاعتك كويس جدا برضو، ولا بنحط خل ولا بنحط اي حاجه، وبتبقى معاكي الغساله زي الفل بصراحه وحلوه قوي قوي قوي. بس كده، عايزه اوريكم بقى يعني نظره اخيره كده على اللي احنا عملناه. نضفنا الدرج مع بعض، وزي ما قلت لك الزرار اللي في النص ده تدوسي عليه الغطا بيطلع. تمام. وتنضفي كده من جوه وتخلي الدنيا كلها جميله كده. بس هو ده كان روتيني في تنظيف الغساله. اتمنى اكون افدتك لو بمعلومه صغيره، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش بقى تحطي لي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. سلام.